يا الله، السلام عليكم يا ولد. شوي خلنا نحكي اليوم عن بوبجي موبايل. بوبجي موبايل قبل صار سعادتنا، اما هسه مجرد ندخل نلعبها للونسة، لا اكثر ولا اقل. اما قبل نلعب حتى نشحن royal pass ونصعد تقييمنا. قبل منو يتذكر كنا قبل نصيح الاترو ابو جاسم حتى يشحن لنا شدات؟ ومن يتذكر قبل احمد البياتي من يلزم العماير يصفيها؟ ومن يتذكر تيمور؟ هو قبل من احنا ثلاثة وبعدنا واحد نصير squad كامل ونلعب game عشوائي، ويدخل ويانا واحد وما نقدر ننزله، نستحي منه. اما هسه يا يدخل ويانا قبل طرد. اللعبة خربت، مو نفس قبل. وبس ما ننسى هي كانت سر سعادتنا واحنا نحبها. وراح اذكركم بهواي اشياء، وراح احط لكم مقطع اخليكم تتذكرون ايام قبل. وهسه تال وقت يجي واحد اسمه انا العبس ولاك وانا الروك ولاك، ومن ذولا التوهم منزلين اللعبة، ويصيح انا اقوى لاعب بالعالم. ولك وين كنت بهذا الوقت؟ من كان احمد البياتي يصف squad، وين كنت بهذا الوقت؟ تعال خلنا نراويك. هنا ما صحت انا اقوى لاعب عراقي. ما ريح هيبة البوبجي غير ذولا الجدد يصيح انا اقوى لاعب بالعالم. وين كنت ب2019؟ من كان الضعيف يجلد ويسوي لقطات انت ما تسويها، وانتم تعلمتوا من الضعيف احمد البياتي وتيمور. وين كنت من كان بخليل يجون الهكرات ونصهم يقتلهم؟ وين كنت؟ هسه تالي وقت تطق عليهم.